عليكم، مرحبا بكم الناس كل عشاق النادي الافريقي، عشاق الحمراء وبيضة في كل مكان. مرحبا بكم، رجعت لكم من جديد في خبر فسخ عقد كينغسلي ايدو، لاعب ممتاز خسرناه تنجم تقول، اما الله غالب ممكن ما تمشيش مع افكار بيتوني. وحاجه باهيه اللي عملها ايدو اللي وافق على فسخ عقده بالتراضي مع متخلدات ماليه متاعو، سلم فيها وسلم على في فلوس متاع موسم كامل. ايدو نشكروه الحقيقة على مبادرته هذه، وحظ اوفر لكينغسلي ايدو في باقي مشواره الكروي، وان شاء الله يكون متميز، على خاطر بالرسمي اللي يلعب في الحمراء والبيضة نحبوه ونعشقوه ونتبعوه حتى لاخر لحظة. وشكرا على المتابعة أعزائي المشاهدين. كان هذا فيديو سريع، فقط للأخبار السريعة للنادي الإفريقي.